برنامج خطوات رقمية هو برنامج بيشارك بناة السلام المحليين اللي عندهم مبادرات أو أفكار بتستعمل التكنولوجيا أو أي نوع تاني من أنواع الابتكار لتنفذ فكرة عن بناء السلام. برنامج خطوات رقمية بيشاركهم، بيشتغل معهم، بيقدم لهم تدريب، بيقدم لهم أي دعم تقني بيحتاجوه، بيقدم لهم منح مالية، وبيشبكهم كمان مع بناة سلام حول العالم بيشتغلوا على نفس الأدوات اللي هن بيشتغلوا فيها. Our purpose when working on Syria is basically to provide young people with opportunities and skills and networks, because we recognize that the Syrian conflict had a very rough impact, especially on young people, those that are inside Syria as well as those that are outside. So basically that was the main driver for us to look at ways of how we can support young people who are contributing to their communities. كان في كتير مشاريع، كان في مشاريع تشتغل على السوشيال ميديا لمكافحة الشائعات، كان في تشات بوتس بيساعد الناس على أن تلاقي خدمات الصحية اللي حواليها، كان في ألعاب تشتغل على كسر الصور النمطية بين الناس. سمعنا عن ديجيتال ستيبس لما نحن حضرنا ندوة تعريفية عن البرنامج بحما. بعد العديد من عمليات البحث اللي قمنا فيها أنا ورائد، حبينا آخر شيء نتطرق لموضوع الألعاب الإلكترونية. حبينا الفكرة خصوصاً إنه ما عم نلاقي محتوى عربي بخص الألعاب بغرض اجتماعي. الفرق بتجي لتعمل نماذج أولية من المشاريع اللي بدهم يعملوها. الفكرة من النماذج الأولية هي أنه الفرق تنفذ مشروع صغير تقدر عن طريقه تعرف انه الطريقه اللي عم بيشتغلوا فيها على بناء السلام عم تشتغل ولا لا، هل الناس عم تستخدم مشروعهم او لا، هل الفئه المستهدفه اللي هن بدهم اياها عم تشارك بالعمليه اللي هن عم بيصمموها ولا لا. السبرنت ويك بالنسبه لنا كان عمليه عمل مكثف وبقوه، يعني نحن رحنا بفكره صغيره وطلعنا من السبرنت ويك بفكره قابله للتنفيذ تماما. يعني نحن استفدنا بالتعلم عن ميكانيكات اللعبه اللي هي شيء كان جديد لنا، حدا داخل على تصميم الألعاب. حكينا أكثر عن نظرية التغيير، عن شو نحن عم نهدف من هيدي الجيم. ببداية البرنامج كل فريق بينطلب منه أنه يطور نظرية التغيير الخاصة فيه، اللي هي أنه إذا أنا نفذت المشروع تبعي رح يصير تغيير المجتمع اللي أنا عم بهدف له، لأنه في هذا المنطق تبع التغيير. والغاية من تنفيذ المشروع كلياته، من تنفيذ النموذج الأولي وتجريبه، هو إنه نشوف إذا نظرية التغيير هي عم تشتغل ولا لا. كل هيدي الأشياء ساعدتنا لتتبلور الفكرة معنا أكثر. طلعنا بالبروتوتايب اللي نحن مشينا عليه لبعدين وانطلقنا منه للتنفيذ النهائي. As you all know, we sort of moved from everything being in Beirut to everything being online. Over the last year, we've been running 2 Digital Steps programs to work with fellows within Syria and work with fellows within the Yemeni diaspora. COVID-19 started in early 2020, just as we were launching the Yemeni Diaspora Fellowship, and has really shaped the entirety of how we've run this fellowship program and the entirety of how fellows are engaging. اسمي مازن، طالب بعد وكملت ثانوية. Interested in computer science and like programming and like a nerd basically. It is important to work with the Yemeni diaspora, given that the conflict and the ongoing conflict has resulted in a lot of Yemenis leaving the country. But even from before the conflict, there is a large number of Yemenis outside of the country. However, programs that target Yemen very rarely target the Yemeni diaspora and includes them in the programs. My name is Bushra. I'm based in Sweden. I'm married to a Swedish person, but still I find it very difficult for Yemeni community to integrate in the Swedish society. One of the teams that we've had this year is a team that has developed a podcast series as a way to begin to invite different people to share their stories around the Yemeni conflict. يعني بالنسبة لي كانت فكرة جديدة، فكرة التكنولوجيا يعني هي أقرب للانترتينمنت منها، يعني في محيطي أنا على الأقل، منها إلى بناء السلام. بالذات لما نجي نتكلم على يعني على مجتمعنا احنا كمجتمع يمني واستخدامنا للتكنولوجيا لبناء السلام، هذا كان يعتبر شيء جديد لنا. We are engaging fellows from about 5 different countries, and
One of our fellows, Bushra, is building a platform that is really aiming to connect Yemeni women within Sweden to each other and really start to explore what does it mean to be within the Yemeni diaspora within Sweden. I had a dream since I was in 6th grade to study IT. When I finished my high school in Yemen, there was no IT in Yemen. There was no concept of IT. It was like impossible for a woman to go and study IT. So I ended up studying in Jordan. I wanted to harness technology for a good cause. أتمنى لكم يوما حافلا جميلا مع هذا التدريب. إن شاء الله نكتب مع بعض مشروعنا أو مبادراتنا التي نتمنى أن احنا نحققها بحياتنا. أنا يعني ما يهمني الآن والسبب من وجودي معكم اليوم هو أن احنا نترجم أحلامنا جميعا ونترجم أفكارنا إلى مشاريع ملموسة في أرض الواقع. The Yemeni community in Sweden has also brought in their cultural and habits, okay? And among them is that the woman has less opportunities, and that's why I'm focusing on women, giving her a window or an area where she could have her privacy, meantime integrating. أتمنى لكافة اليمنيات المتواجدات إنه يذل أن المنصة تكون هذه سبيل أو وسيلة لتذليل كافة الصعوبات المتواجدة أو اللي تعاني منها المرأة اليمنية في السويد أو في أوروبا بشكل عام، وتعطيها أولوية بأنها تتفهم ثقافة هذا المجتمع وكيفية الاندماج فيه وكيفية أن أيضا تكون مرأة مؤثرة أو إنسان مؤثر في المجتمع السويدي بقدر ما تعطي هذا البلد من امتيازات لنا جميعا. I know Bushra, she is a very active person. She has a dream and she is looking to go after that. And she started something. This project is not only for Bushra, this project is for all the community here. But I think the benefit of this project will be for everybody. بودكاست يمنيون في المنفى. أنا جيت إلى أثيوبيا إلى العاصمة أديس أبابا في 2017 يعني عامين بعد اندلاع الحرب في اليمن. أنا الآن في أنقرة تركيا. سافرت من اليمن في 2019. بصراحة يعني في البداية كان موضوع يعني باين مستحيل إنه كيف نسجل مع أشخاص خيرات وأنا في بلد ونبيل في بلد. بعدين لقينا resources online. This is the office and this is where the magic happens. القوارب اللي موجودة هم ينقلوا سلع لداخل جيبوتي أو يجيبوا سلع من جيبوتي. أنت أصبحت سلعة هنا في هذا الوقت. وفي الليل كانت العاصفة كبيرة يعني الموجة تجي من تحت القارب وإحنا ننزل بشكل عمودي. نجي للحلقات. طبعا أول حلقة كانت مع شخص معنا في التدريب عبد الرزاق، وكان جميل. قصة يعني مش عارف إيش أقول، جميلة محزنة، بس إني كانت قصة مناسبة جدا للذي إحنا نشتي نسويه. قصة مريم يعني تحولت القصة إلى قصة شخصية أكثر. بيجي وقت وأنت تضطر إنك تشوف لفين المستقبل، يعني إيش أسوي بعد كده، بالإضافة إلى الكوابيس اللي تلاحقك. يعني حتى لو أنت مبتسم وبخير وقدام الناس تروح العمل أو تروح الدراسة أو تحاول تشوف حياتك، في الليل لما تنام الكوابيس تظهر مرة ثانية. يعني فالفكرة كانت إنه محمد كان سندي وكنت سنده، فوقفنا مع بعض على الحلوة والمرة يعني. Digital Steps is a unique program. It's not just a training, it's also a year-long mentorship where participants become one with Build Up and the British Council. اللي حلو بخطوات رقمية إنه هو بيشترك للأفكار المحلية مساحة أكتر أن تشتغل مثل ما هي عم بتفكر، مو مثل ما حدا على بعد 200 كيلومتر مفكر إنه السلام كيف شكله رح يكون.
هلا بمشاكل بسوريا هي مشاكل كتيرة، بس نحن ارتقينا انه نركز على مشكلة الصور النمطية بمجتمعاتنا. بس هو شيء مسنا نحن كأفراد، أنا ورائد، هو الشيء اللي نحن انطلقنا منه، اللي نحن كنا بنأمل عن جد أنه نوصل لشوية مجتمع متفاهم وبتقبل كل واحد منه الثاني فيه. غربت لي هي كلمة من الحدا الغريب أو الحدا اللي ما بيحس حاله بينتمي للمجتمع. بسوريا في ناس كتير غريبة عن بعضها بكل الأماكن. الغاية منها كانت أنه المستخدم لما يلعب هاي اللعبة بيصير عنده أفكار جديدة عن الآخر. التحديات اللي واجهناها يعني إضافة للكورونا، كان نحن جديدين على هذا المجال، مجال صناعة الألعاب. الاختبارات الأولية بلشت من اللحظة الأولى من وقت ما كان البروتوتايب ورقي. بعدها انتقلنا للبروتوتايب اللي كان عن طريق توين. حتى الاختبارات الأولية ساعدتنا نتخلص من شوية المخاوف اللي عنا إنه ممكن الأشخاص ما يتفاعلوا كتير مع الجيم. تدور أحداث قصتنا، قصة اللعبة، بمدينة خيالية. فاللاعب رح يعيش حياة شخص عايش بهي المدينة من الطفولة لنهاية اللعبة. عم ناخد الشخص معنا برحلة من عالم الخيال، بس فعليا هي عمل واقعي. ورح يواجه عدة مواقف، مثلا يتم دعوته لتناول بيتزا، هو عنده معتقد ضد بيتزا الأناناس، فلما يقدم له بيتزا أناناس شو رح يتصرف؟ وحتواجهه أشياء مختلفة بخلال مسار اللعبة بكل خيار بيتخذه. فحوى من هيدي اللعبة اللي نحن عملناها إنه كل شخص يستعرض نتيجة خياراته، قديش التفاصيل الصغيرة اللي بنظرنا ما لها أي أهمية كانت عم تفرق عنا. طبعا هيدي الشيء ممكن ما يفرق على فرد، بس لما نستنسخنا القرارات ل70% من أفراد المدينة لا صار فرق، لا طريقة تعاملنا عن جد بتفرق. فريق غربت لي وهن مهندسين مالن ابدا بهذا المجال. انا هلا بس اطلع فيهم ما بصدق انه هن بسنه ونص انتقلوا من انه هن ما بيعرفوا اي شيء عن الالعاب لانه عندهم لعبه عم تشتغل وعم بيطوروا عليها وعندهم خطط ليوسعوها اكثر، والناس اوريدي هلا عم تلعب اللعبه وعم يطلع نتائج وعم يشتغلوا وكل هذا الشيء. مرحبا بكم جميعا فردا فردا. تسمعوا معنا الخطوات التي أو الحكاية التي بدأت معها سبقا. اليوم يعتبر يوما تاريخيا بالنسبة لنا جميعا نحن اليمنيين، وبالنسبة للجالية اليمنية في السويد بالذات. اليوم ندشن هذه المنصة، وهي منصة رقمية تستخدم التكنولوجيا الرقمية الحديثة في بناء المجتمعات وتعزيز الروابط الاجتماعية. As soon as I launched this platform, a lot of people subscribed. A lot of people registered now in the platform. It opened up for me even my eyes. These problems that we face in the world today are not easy to tackle. But I was happy to see a lot of people joining the cruise to help building better communities and better world. The sky is the limit. So you have a lot of opportunities. If we can use these and harness these technologies instead of harnessing AI for building weapons, we could use AI and these kind of technologies for building peace, to understand communities, to put together good causes. I hope that participants will continue to talk to each other and connect to each other. Also to connect with the wider diaspora all over the world. And I hope that their projects will be able to continue beyond the lifetime of this fellowship. بعد الاختلاف الكبير اللي حصل بين اليمنيين، كيف ممكن إن قصة شخص ممكن تخلق جسر بين يمنيين مختلفين؟ أنا بالنسبة لي الموضوع كان يعني مش مستحيل، وإنما صعب تحقيقه. يعني قدرنا نعمل مساحة افتراضية إنهم اليمنيين بالذات اللي في الخارج هم بحاجة هكذا، يعني مساحة إنه يقدروا يتكلموا without being judged. أنا عن نفسي لاحظت إنه يعني الموضوع مش شو بالسوء اللي أنا كنت متصوره.
لقيت كثير من الشباب اليمني خارج اليمن يعني عنده طاقة إنه يعمل من أجل السلام أو يعمل من أجل إيجاد حل. إنه يعني we can at least say إنه يعني we contributed something للمجتمع أو لليمن بصفة عامة. The impact that we've seen and the impact of the different initiatives made it clear to us that digital technologies do have a role and do have impact in community development. It's with these new tools and the new ways of working in communities that we can maybe achieve a bit of a change that we are seeking. مش عارفة إيش أقول صراحة، إلا إنه أتمنى إنه هذول الناس يعدوا هذه المرحلة، وأي حد تأدى أذى أو فقد عزيز عليه أو حتى يعني فقد أحلامه، العزاء له، وإن شاء الله يكون في يعني أمل لبكرة أحسن، حتى لو في ذرة يعني أمل بسيطة المفروض أن نتمسك فيه به وبس.